السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الجيوب القولونية. هذا المرض منتشر جدا دلوقتي في بلادنا وأيضا في العالم الغربي. هو نسبته أعلى في العالم الغربي نتيجة النظام الغذائي بتاعهم. هو عادة هذا المرض المريض ما بيحسش بيه، يعني نسبة كبيرة أوي أكتر من 50% عندهم هذا المرض، ولكن قليل جدا جدا اللي هم بيجي لهم الأعراض بتاعته. حوالي من 5 ل 15% فقط بيجي لهم أعراض الجيوب القولونية. عبارة عن إيه؟ عبارة عن نتوءات من البطانة بتاعة الجهاز الهضمي، وخاصة القولون، وخاصة الجانب الأيسر السفلي من القولون اللي هو مخزن الفضلات. مخزن الفضلات في القولون ده لما بيحصل فيه ضغط جواه نتيجة إمساك مزمن، ده بيحصل فيه نتوءات. البطانة دي هي بتبظ للخارج، خارج القولون، بتخترق عضلات القولون الضعيفة وبتبظ الخارج القولون، بتفسخ العضلات من الداخل. طيب، هذا المريض كل ما كان عنده إمساك أكتر ومزمن، كل ما كان عرضة إن يحصل هذه الالتهابات. كل ما كان قليل شرب المية، كل ما كان عرضة ان هو يحصل له هذا الموضوع. كل ما كان بياكل مخللات وشطة اكتر يحصل له هذا الموضوع. هؤلاء المرضى عادة ما بيشربوش مية كتير، وما بياكلوش خضروات وفواكه وزبادي كتير، فدول بيتعرضوا اكتر لهذا المرض. وخصوصا زي ما اتفقنا ان هم بيبقوا كبار في السن، وعضلات القولون نفسها بتبقى ضعيفة عندهم. طيب، الأعراض إيه بتاعت هذا المرض؟ ألم، ألم حاد في البطن، خصوصا في الجزء السفلي الأيسر. وفي نفس الوقت ممكن يجيله ارتفاع في درجة الحرارة، في بعض الأحيان غثيان وقيء، في بعض الأحيان المريض ده بيبقى فيه مشاكل عنده في التبرز، في بعض الأحيان بيجي إسهال ولو إنه نادر. لكن هذا المريض زي ما اتفقنا هو عادة النظام الغذائي بتاعه ما بيبقاش فيه خضروات ولا فواكه ولا حبوب كتير، يعني قليل الألياف. طيب، آه، المريض ده زي ما اتفقنا بيبقى عادة كبير في السن، والمرض ده عادة في بعض الدول العربية بنسميه داء الرتوج. هذا المرض لما بيحصل فيه التهابات نسميه التهاب رجي. طيب، هل المرض ده خطير؟ لا، المرض ده ما يعتبرش من الأمراض الخطيرة، ولكن الإهمال فيه هو ده اللي ممكن يؤدي إلى خطورة. يعني أولا، مين هم العوامل اللي بتخلي الشخص ده يعاني من هذا المرض؟ الناس اللي عندها سمنة وما بتنظمش الوزن بتاعها، والناس المتقدمين في العمر اللي هم الناس اللي فوق ال60 سنة، وفي نفس الوقت الناس المدخنة اللي هم أساسا يعني عندهم إفراط في التدخين، الناس اللي ما بتشربش مية كتير، الناس اللي بتعتمد على الدهون الحيوانية أكتر من الخضروات والفواكه والحبوب. كل دول معرضين. الناس اللي ما بتلعبش رياضة، لأنه أساسا الرياضة بتقوي العضلات بتاعة البطن وبتحسن من موضوع الإمساك. كذلك في بعض الأدوية اللي ساعات بعض الناس بتاخدها زي الكورتيزونات أو زي البروفين. الحاجات دي أيضا بتؤدي إلى ظهور الالتهابات في الجيوب القولونية. زي ما اتفقنا ان هذا المرض ما هوش خطير، ولكن في بعض الأحيان بتحدث مضاعفات. زي إيه؟ زي ممكن يحصل التهاب شديد في هذا الجيب، ممكن يؤدي إلى خراج. وطبعا الخراج ده ممكن ينتشر، وممكن يؤدي إلى ناسور ما بين هذه الأمعاء وما بين أمعاء تانية، أو ما بين الأمعاء وما بين المثانة أو الرحم أو المهبل. كل الحاجات دي كلها ممكن تحدث لو حدث إهمال. أو ممكن يحصل نزيف من الشرج
نتيجة إن الأوعية الدموية بيحصل لها نوع من أنواع التمزق، فممكن يحصل نزيف، أو ممكن يحصل إن يفرقع هذا الجيب خارج القولون في الغشاء البريتوني، ويؤدي إلى التهاب بريتوني حاد، وطبعا دي حالة خطيرة ومحتاجة تدخل جراحي فوري. كل في بعض الأحيان برضك بنلاقي إن يحصل ضيق في الأمعاء، وفي بعض الأحيان بيحصل انسداد في الأمعاء. طيب إيه هي طرق الوقاية من هذا المرض؟ نتجنب الإمساك، نشرب مية كتير، نقلل التدخين، ناكل خضروات وفاكهة وحبوب. كل ما أكلنا حاجات فيها ألياف. الألياف دي نوعين: ألياف بتدوب في المية، ودي بتعمل زي طبقة لينة. الطبقة اللينة دي بتزحلق البراز، وفي جزء لا يذوب في الماء، والجزء ده بيخلي البراز منفوش وكبير في الحجم، بيسهل من ان العضلات بتاعة القولون الحركة بتاعته تزق هذه الكتلة البرازية تخرجها بره. اذا الالياف دي مفيدة جدا بالنسبة للناس اللي هم الكبار في السن، فاحنا بنشجعهم على الاعتماد على الخضروات والفواكه والحبوب. الحبوب اللي انا اقصدها زي القمح، زي الردة، الحاجات اللي هي العيش اللي هو فيه ردة، مش الفينو. الفينو ده ممكن يزود الامساك. طيب ايه هي العلاجات بتاعة الجيوب القولونية؟ بيعتمد العلاج اساسا على تفادي حدوث امساك. وفي نفس الوقت في بعض الاحيان بنلجأ ل ادويه ملينه عشان نفك الامساك ده، وفي نفس الوقت بنديهم مضادات حيويه وادويه مطهره عشان نطهر القولون من الالتهابات. وزي ما اتفقنا معظم الحالات ما بيحسش باي اعراض ومش محتاج علاج. يعني نسبة حوالي 85% ل 90% ما بيحتاجش أي علاج خالص. احنا هذا المريض بيحتاج علاج لما بيحصل الأعراض وتحصل الالتهابات وتحصل إيه المشاكل. طيب بالنسبة للتدخل الجراحي ده عادة نادرا، احنا ما بنلجأش ليه إلا لو المريض عانى من التهاب في الغشاء البروتوني أو خراج كبير أو ناسور، أو لقينا إن الدم الشرجي كل شوية يجي. في الحالات اللي زي كده، أو انسداد في الأمعاء، في الحالات اللي زي كده بنلجأ للتدخل الجراحي، فبنشيل جزء من القولون اللي هو فيه الجيب القولوني. وفي هذه الحالة الأمور بتتحسن جدا جدا، وبينتهي المشكلة بتاعة المريض، وبنعالج بقى المضاعفات، زي إذا كان في ناسور بنعالجه، إذا كان في نزيف بنعالجه، إذا كان في التهاب في الغشاء البريتوني بنعالجه. طيب في بعض الوصفات بالأعشاب بتفيد جدا في هذه الحالات، زي ان احنا نزود الكزبره، زي ان احنا نزود اوراق الجرجير، زي الافوكاتو. يعني الاكلات دي مفيده جدا بالنسبه للحالات. كذلك شرب العرقسوس مفيد، كذلك الخوخ برضك من ضمن الاكلات المفيده. كل الحاجات دي كلها عاده بيبقى فيها نسبه الياف، ودي بتساعدني في التخلص من الامساك، وفي نفس الوقت بتقلل من حدوث الجيوب القولونيه. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.